السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. هبدأ دلوقتي أدخل على الشاشة البسيطة جدا الخاصة بالمبيعات. أقرأ أول صنف، أضيف أصناف تانية. أضاف لي الصنف الرابع، الصنف الخامس، الصنف السادس. بكده أنا ضفت الأصناف اللي عندي في الفاتورة. في 4 طرق للدفع. دفع سريع، هيدفع على طول الفاتورة كاش أو بالفيزا، أو هيعمل لي الفاتورة آجل. هدوس طباعة على طول بيطبع الفاتورة. بعد ما هنحمل البرنامج من الرابط اسفل الفيديو بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، هنفك ضغط البرنامج. بعد ما هنفك ضغط البرنامج هنشغل من ملف الرن. نشغل برنامج من ملف الرن، هيشتغل معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. هنضغط تفعيل النسخة التجريبية. هيقول لي شكرا لتفعيلك النسخة التجريبية. هبدأ أشغل تاني. هيشتغل معايا البرنامج تمام ويعطيني 7 أيام نسخة تجريبية. هبدأ أشغل بالأدمن والباسورد 1 2 3. نعمل إظهار للباسورد 1 2 3 ونضغط دخول. البرنامج هيشتغل معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، بالشكل الجميل والبسيط اللي حضراتكم شايفينه. هبدأ أول حاجة أعملها إن أغير اللوجو الخاص بالشركة بتاعتي أو بالمحل الخاص بيا أو بالسوبر ماركت. هضغط على إعدادات البرنامج. هسمي مثلا الشركة، مثلا أنا هسميها السهم، وهبدأ أحط أرقام التليفونات اللي أنا عايزها وأحط العنوان وأكتب رسالة ترحيب تظهر على الفاتورة، مثلا نتشرف بزيارتكم، واكتب رقم السجل التجاري والرقم الضريبي لو انا عايز اعمل الفاتوره الضريبيه، تفعيل الفاتوره نظام الضريبه للمملكه العربيه السعوديه، لو عايز اعمل QR كود للضريبه او للزكاه لهيئه الزكاه علشان يعمل لي QR كود متوافق مع هيئه الزكاه. يبقى انا لازم احط الرقم الضريبي الخاص بيا واختار العمله الخاصه بيا. جميع العملات موجوده. اختار مثلا الريال واحمل لوجو الشركه الخاص بيا. انا احمل اللوجو ده، ومجرد ما هضغط حفظ هنلاقي اللوجو الخاص بالبرنامج اتغير زي ما حضراتكم شايفين. هضغط حفظ، وبالطريقه دي انا خلاص خلصت الاعدادات الخاصه بالبرنامج. هبدا اضيف المنتجات اللي عندي. والمنتجات اللي عندنا احنا ضايفين 50,000 صنف للمنتجات اللي موجوده في جميع السوبر ماركات بالباركود الخاص بيها. ولكن انت ممكن تغير السعر لان السعر مختلف. ممكن تغير السعر بالمنتجات الخاصة بيك. هنبدأ دلوقتي نقول ازاي نغير الاسعار الخاصة بينا او نضيف صنف مش موجود عندنا. هنبدأ نضغط على كلمة جديد ونقرأ الصنف. هيبدأ يقرأ معايا. طبعا دلوقتي انا هحمل صورة الصنف من هنا. هبدأ احمل صور المنتجات الخاصة بيا من هنا. هتتحمل معايا بالشكل ده. ابدأ اعدل في الاسعار الخاصة بيا من هنا. ولنفرض اعملها مثلا 50 واعمل سعر الشراء اللي انا عايزه واضغط حفظ. بكده انا حفظت الصنف الخاص بيا. طب لو في صنف عندي عايز اعدله، هعدل من هنا. هبدأ اعدل في الاصناف الخاصة بيا من هنا في اي حاجة في الاسم او في اي حاجة واضغط حفظ.
خلاص كده انا ضفت الاصناف الخاصه بيا. هبدا دلوقتي ادخل على الشاشه البسيطه جدا الخاصه بالمبيعات. طبعا اول ما اقرا الصنف بجهاز الباركود، طبعا اي جهاز باركود هينفع معايا من الاجهزه المتاحه في السوق، سواء رخيص او غالي مش هتفرق. هنبدا نقرا الاصناف ونعمل الفاتوره بالشكل البسيط اللي حضراتكم هتشوفوه دلوقتي. بالشكل اللي حضراتكم شايفينه قرأ أول صنف زي ما حضراتكم شايفين. لو أنا عايز أعدل على الكمية هقف على الكمية وهعدل الكمية. لو أنا عايز أعدل على السعر هقف على السعر وهعدل السعر زي ما أنا عايز. ممكن بيقول لي لا يمكن البيع بسعر أقل من سعر الشراء، لأن سعر الشراء مسجل قبل كده. هعمل 2 باع بالسعر 2 عادي جدا. طيب دلوقتي لو أنا عايز أضيف أصناف تانية، ضف لي الصنف الرابع، الصنف الخامس، الصنف السادس. بكده انا ضفت الاصناف اللي عندي في الفاتوره. لو انا نسيت وعملت اي صنف من هنا عايز احذفه، هقف بس على الصنف هيكتب لي اسمه تحت هنا، هضغط على كلمه حذف الصنف، هيتحذف من الفاتوره والاجمالي هيتعدل تلقائي في ثواني. طيب دلوقتي لو عايز اعمل دفع، لو عايز قبل ما اعمل الدفع، لو انا نسيت وضغطت فاتوره جديده هيقول لي لابد من اتمام عمليه الدفع اولا. لو حبيت اخرج من البرنامج هيقول لي لابد من اتمام عمليه الدفع اولا. طب دلوقتي تعالوا ندفع في 4 طرق للدفع. اول حاجه ان انا اكتب على لوحه الارقام، وطبعا هنا باختصارات. وكمان في 3 طرق دفع تانيين. دفع سريع هيدفع على طول الفاتوره كاش او بالفيزا، او هيعمل لي الفاتوره اجل. طب لو انا دلوقتي الفاتوره اللي عندي بكام؟ ب 14 وحاجه. لو انا كتبت 15، طب لو انا ضغطت على كلمه 20 دي على طول هيقول لي باقي للزبون 7.5. هبدا دلوقتي اطبع الفاتوره. تعالوا نطبع الفاتوره على طول. ادوس طباعه على طول بيطبع الفاتوره بالكيو ار كود، لان احنا محددين الضريبه للمملكه العربيه السعوديه. تعالوا نطبع الفاتوره بي دي اف ونتفرج على شكل الفاتوره هيكون عامل ازاي. جاب لي الاسم الشركه، وجاب لي اللوجو اللي انا اخترته، وجاب لي جميع المنتجات اللي انا ضايفها في الفاتوره، وجاب لي اجمالي الفاتوره والضريبه والاجمالي بالضريبه، وجاب لي نتشرف بزيارتكم والكيو ار كود. ولو اخدت الكيو ار كود وبحثت عنه هتلاقي ان الكيو ار كود متوافق مع هيئه الزكاه في المملكه العربيه السعوديه. طيب دلوقتي احنا عايزين نعمل فاتوره جديده نحط فيها صنف واحد مثلا، وهنعمل دفع سريع. شايفين دفع سريع في ثواني. اعمل فاتوره جديده تانية، ضاف لي صنف تاني، صنف تالت، صنف رابع. طيب دلوقتي انا ضفت الاصناف، هبدا اضغط على كلمه فيزا، دفع بالفيزا، واقدر اعمل طباعه للفاتوره. طيب طبعنا الفاتوره، اقدر اخرج من البرنامج عادي جدا. طيب خرجت من البرنامج، دلوقتي عايز ان انا الغي نظام الفاتوره الالكترونيه. هدخل تاني وبس هشيل كلمه تفعيل نظام الضريبه للمملكه العربيه السعوديه، وهضغط حفظ واخرج. لو جيت دخلت مش هلاقي لا ضريبه ولا الاجمالي مع الضريبه. طب تعالوا دلوقتي نعمل فاتوره تانية. ضفنا صنف، هنضيف صنف تاني. تعالوا دلوقتي نعمل دفع سريع ونعمل طباعه او حفظ بي دي اف. تعالوا نعمل استبدال. جاب لي كل حاجه وجاب لي الاجمالي النهائي. طبعا كده يعني الفاتوره مظبوطه معايا. هبدا اخرج، ادخل دلوقتي على تقرير للمبيعات. لو دخلت على تقرير المبيعات وجبت الشهر الحالي، حددت الشهر الحالي هنا وضغطت على اجمالي المبيعات، هيقول لي اكتر حاجه بعت منها بعت زجاجه مياه العين، وبعت لوزين تصبيره فطير. طبعا اهو جايب لي على الرسم البياني زجاجه مياه العين ولوزين تصبيره فطيره التمر. بالشكل ده بيجيب لي الكميات، اكبر منتجات انا بعت منها كميات، وبالتالي بيجيب لي المنتجات اللي عليها سحب كتير، ودي ميزه جميله جدا في البرنامج. تعالوا نخرج ونشوف تقرير شامل عن حركه اليوم.
قال لي انت بايع بالكاش ب 18 ريال وبايع فيزا بسبعة وربع والصافي عندك 25 وربع. اقدر ان انا افتح التقرير او اطبعه او احفظه PDF. طيب هخرج من هنا وممكن نعمل كمان اعدادات للمستخدمين، ممكن نعمل تعديل للمستخدم ونحط كلمة السر اللي احنا محتاجينها. هنخلي كلمة السر زي ما هي، نعمل حفظ ونخرج من البرنامج. وممكن كمان اعمل مستخدم جديد، هضغط على جديد واكتب اسم المستخدم واعمل مستخدم جديد. طيب لو انا عايز في كاشير عايز اغير الباسورد الخاص بالكاشير، هغير الباسورد الخاص بالكاشير عادي مفيش اي مشكلة طالما انا الادمن، وهعمل حفظ واخرج من البرنامج. ندخل بالكاشير ونشوف الكاشير متاح له ايه نستخدمه في البرنامج. الكاشير مش متاح لي اي حاجة في البرنامج غير الكاشير فقط، ان هو يبيع الاصناف. طب تعالوا نبيع صنف معين ونسينا وفتحنا فاتورة وبعنا صنف ولكن الزبون رجع الحاجات وعايزين نحذف الفاتورة. نحذف الفاتورة ازاي؟ نضغط على السهم الاحمر ده ونضغط على كلمة حذف الفاتورة. هيقول لي هل تريد حذف الفاتورة؟ بالفعل هقول له نعم الفاتورة اتحذفت وابدأ اعمل فاتورة جديدة. بكده نبقى خلصنا شرح برنامج الكاشير. للناس اللي محتاجة البرنامج برجاء التواصل على رقم الواتساب الظاهر امام حضراتكم. لو اعجبكم الفيديو يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبتدي نعمل ملف اكسس جديد، قاعدة بيانات اكسس جديدة بالشكل ده اهي، ونفتح قاعدة البيانات الجديدة. وهنيجي هنا هناخد على الخيارات او اوبشنز، انا هنطق عربي وانجليش علشان الناس اللي عندهم نسخة عربية. هتاخد اوبشنز او خيارات الكلاينت سيتنج او اعدادات العميل، وهتيجي على التأكيد الكونفيرم. 3 متعلم عليهم صح، انت هتشيل علامة الصح من على ال3 بتوع الكونفيرم او التأكيد. بعد كده هندخل على التراست سنتر او مركز التوثيق، وهنضغط على تراست سنتر سيتنجز، وهنضغط على اعدادات الماكرو او ماكرو سيتنجز. طبعا هنلاقيها disable all macros او disable all، هنا احنا هنخليها enable all او تمكين كافة اعدادات الماكرو، ونضغط اوكي ونضغط موافق. وخلاص كده يبقى احنا عملنا اعدادات الاوفيس المطلوبة. في اعدادات تانية بتتعمل في الويندوز نفسه للغة العربية، هنعملها مع بعض على السريع برضو. هنضغط على تايم واللانجوج او اعدادات اللغة، ومن اعدادات اللغة هنضغط على كلمة اللغة، وبعد كده بنضغط على administrative language settings او اعدادات اللغة الادارية، وبنيجي هنا بنضغط على change system local او تغيير اللغة المحلية، وبنضغط هنا طبعا بتبقى انجلش، احنا بنختار اللغة العربية اي دولة عربية مش مشكلة، وبنضغط اوكي. طبعا ما نعلمش على علامة الصح دي عشان هتعمل مشكلة في البرنامج، ونضغط موافق. ممكن الكمبيوتر يطلب مني ريستارت، هعمل ريستارت واشغل البرنامج هيشتغل معايا كويس جدا